حطيت كاع داكشي اللي عندي وجبت هاد اللعيبة الصغيرة. قالوا لي هذه هي الوحش اللي غيصور لك حياتك كاملة بلا زواق. دابا بحال هذا الفيديو هذا دايرونا على حساب باغي نسيي كاميرا، فهمتيني؟ باغي نشوف كاميرا واش اول واش مرة تسير. اول مره. عمرك حسيتي بلي اللقطات اللي في حياتك كاملهم ضاعوا؟ خفتي على التليفون لا يطيح لك في الماء، ولا خفتي ليه يتهرس، ولا حيت الظلام كيقتل التصوير. هادشي علاش انا هنا خديت DJI Osmo Action Pro 5. علاش ما بغيتش ندير review في المكتب؟ بغيت نخرج في العالم الحقيقي. كاين قصة مع الكاميرات هما العشق ديالي يا صاحبي. دابا غادي نخدمو صح ولا غير marketing؟ اليوم غنعرفوا الحقيقه. واش العشران هانية؟ كلشي بخير؟ معكم مادلي الشير. في الفيديو غنمشيو غنشريو كاميرا جديده. المشكلة ديال انني كنمشي كنجري، وهاد الكاميرا صعيب باش نديها معايا، حيت هاد الكاميرا شوية ثقيلة وما كنلقاش نجري بها. مشيت نتقدى كاميرا، درت في ال marketplace ودرت مع واحد السيد اللي عنده محل، وغنمشي عنده ان شاء الله باش نتقداو الكاميرا. كاميرا زوينه. غنزيدو بعدا نزيدو فيديوهات ديال الجرا، فيديوهات ديال الاكشن. ندخل حتى نمشي تنعوم وهذاك ما كنلقاش باش نصور. ودابا موتيفاو باش نكملو هادشي اللي كندير دابا، حيت كيجيني بزاف ديال العكز باش نبقى نصور. والله المهم كيجيني العكز، ولكن كنحاول باش نصور. خاصني لابد ما نصور. خاص تكون بنادم يكون discipliné، واخا ما بغاش ما قنعش باش يدير ديك الحاجه، خاصو يديرها، لابد ما يديرها. دابا غندوي معاه نشوفو اشنو هو ال plan، ونشوفو الثمن ديالها شحال. ما عرفتش فين كاين، المهم قال لي كاين في اكادير. نشوف فين البلاصة كاين وغنمشيو عندو ان شاء الله. غنتسناو الله يجاوب نمشيو عندو. دويت معاه في marketplace، قلت مع الثمن وغنقص ليه شويه، مع بانت لي الثمن شوية زين. ما جاوبش، وغنجي نصونو عليه المرة الثانية ما جاوبش. صافي نشوفو شي واحد اخر ما بان لينا. المهم خاصني لابد ما نحط ديك الكاميرا حتى نجري وهذا ما كنلقاش باش نصور، ولكن هي المشكلة ما كيجاوبش. ومزيان من الخير، نشوفو شي واحد اخر عاوتاني لابد ما نشريها. ها هو درت مع conversation، قال لي الثمن وغنشوفو شي واحد اخر. دابا غنمشي نجمع حوايجي ونهز الموطور ونمشي نزكي. المهم غنلبس السبرديله دابا، جبت قاجر البرديله ديتها ب 100 درهم ناضيه. اش بان لكم فيها؟ سبرديله واعرة. غادي ما بيا ما عليا تبيس ليا الرويضه. شوفوا جاب الله قريب والبناوات غنمشي نوثقها. الله هضر معايا داك السيد اللي دويت معاه، هضر معايا في واتساب، قال لي ودي راه ما خدامش اليوم، هذاك الشيء اش ما جاوبني. وغنمشي دابا نزكان، غنقلب ما لقيت والو، غنتسنى حتى غدا وغنتقداو ديك الكاميرا. باقي جيت للسوق وانا نلقى السوق ساد، نسيت واش اليوم الجمعة. راه غنخليها حتى كاع الغدا وغنمشي عند داك السيد درت معاه اصلا. المهم يلا نمشيو نتحركو للدار. دابا يلا وصلت للدار، غنصور دابا فيديو باش نلوحو. عندي فيديوهات باش نمونتيهم، ولكن قلت بلاش ما يتلاحوش. المهم غنمشي غنقاد شي فيديو دابا، غندوي على واحد الموضوع نتوما كاملين مرض بها وانا مريض بها وما رادينش ليها البال، وهي ال burn-out، هو تعفن الدماغ. تعفن الدماغ، عمرك حسيتي براسك انك انت ديما كتهز التليفون بغيت تشوف غير دقيقة واحدة، حتى تلقى راسك سرحتي 5 السوايع 10 السوايع كدير نفس الحاجة، تبقى تسكرولي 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 تسكرولي، وفي الاخر ما كتستافد والو. كاك دائما كاملين مرض بديك المرض، ولكن العلاج ديالها صعيب. قلبت سوايع وسوايع باش نلقى شنو هو ال défaut اللي كيطرا حتى نوقعوا في هذيك الحالة ديال اننا الدماغ ديالنا كيبقى يكونسومي بزاف ديال التفاهة، بزاف ديال الحوايج اللي اصلا حنا ما خصناش نديروهم. خصنا نمشيو نخدموا على راسنا، نطلعوا في الصحة ديالنا، نكونوا actifs النهار ديالنا. ما واش فهمتي؟ هذاك الشيء هو اللي كيوقع لنا كاملين، وهذيك هي المرض باش مريض. البارح كما شفتوا انني مشيت لإنزكان لقيتو يساد. الدري اللي هضرت معاه باش نتلاقى معاه انه ما قال لك ما خدمش البارح الجمعه، واليوم ليا نفعمه ديال localisation نحو في واتساب، وغنمشي عندي قصة مع الكاميرا. الكاميرا هما العشق ديالي يا صاحبي، من صغري كنت نحلم فيلمي وهكا، ولكن الظروف اصاحبي ما كتحكمش، الظروف شوية. من صغري الكاميرا هما العشق ديالي. المهم دابا راه لقيتوني داكشي مشغول في هاد ال partie هادي هي اللي كتفشل الموتور، خسرات من هنايا شتيها داك الموتور حتى هو صاحبي شحال خسرت عليه الموتور كامل، من حيت درت كسيده وهو في لامر تعوجت ليا داكشي ديال اش كاع سميتو. المهم داك الموتور تكرفص البياسه. دابا راه غنمشي نيت عند هما لي البناوات غنقاد ليه جوج بياسات ولا نشوف، المهم ونفخو نقادو باش نتحركو ان شاء الله لإنزكان. وداك الموتور باقي بغا يعجبكم، باقي بينا نطلاو فيه، غنغسلو نطلا فيه ونخسر عليه شوية، وغنديرو بيه تحديات اللي صعاب ديال بصح، غتشوفو مع الاخر داك الموتور اللي حكرتو غنردو واعر، وغنمشي بيه لشي بلايص اللي قناط اللي غابرين. وداك الموتور هو باش تمشي للخدمة وتنسيركيلي، راه الوقت هادي الا ما كان عندكش باش تسيركيلي راه صعيب. هاهي ساعة كانت محيدة لها هادي قديتها. دابا غنمشيو ان شاء الله لإنزكان نشوفو نقلبو، ما بان لينا والو غنغيروها. عرفتي واحد الصهد كاين في أكادير والله الا السلامة بالله، وسخون الحال ديال بصح. انا غادي دابا حتى لإنزكان نشوف واش غنلقى داكشي اللي بغيتو ولا لا، والله الا سخون الحال. ولكن بنادم اي حاجة كتجي ساهلة فهمتيني، ما يتسوقش. الحرارة الصهد خاصو يتقاتل على اي حاجة كيفكر فيها خاصو يديرها. كنت نقلب على داكشي اللي بغيت ما لقيتوش باقي. المهم غنخرجوا دابا نمشيو نقلبوا عليه في شي بلاصة اخرى. هاد السوق هذا لا علاقة. يوتيوب راه كبرت معاها من الصغر وانا نتفرج فيها، والحلم ديالي هو نبقى نصور فيديوهات ونعيش الحياة ونعيش من هاد ال filmmaking والتصاور والفيديوهات، نصور حياتي كاملة تكون موثقة اش كنت ندير فيها باش نراجع راسي. ديما وقت ما كنتي تنسى راسك في الحياة ما كتعرفش راسك كاع واش كاين، حتى تكون تتصورها ولا كتكتب ال journée ديالك وهذا كتحس براسك انك كتراجع راسك، كتشوف الحوايج اللي درتيها قبل والحوايج اللي خاصك ما ديرهاش باش تزيد شوية لقدام، حيت حنايا شوية انسان غير كينسى، كتنسى داكشي اللي فات. المهم هذا هو نهار في السيمانة، دابا ما صورت والو، ما صورت دوسة. المهم واحد المفاجاة جاتني DJI Action Camera 5. ما قلت لكم اصلا كنت بنشري هذاك ال GoPro 13 ولا 12، ولكن قلبت لقيتها عيانه ديال بصح، ودابا تسنيت سيمانه باش توصلني هاد الوحش هذا. نمشي نحلو ونوري لكم كيفاش داير. المهم غنحلو هادي DJI Action 5 Pro، هذا ال combo ماشي العادي. غنحلو دابا ونشوف الداخل. هادي القضية ديال كيسيني ستاد كنت نديرها بعيدة، ولكن انايا بنادم كاع ما مولف هادشي. شوفو كيفاش هذا نبدا ولا شي واحد البلاصة ديال الكاميرا وواحدة ديال les accessoires. الاول les accessoires نخليو الكاميرا من شنو جوج ديال ال parties هذا كاينه هادي، هذا هو السيلفي تحيد هادي هاي لا صحيحه صحيحه. câble Type-C بلاصة الباتريات فيها ثلاثة الباتريات، راه ما تشارج فيها هاد ال partie اللي ما كيقرا حتى شي واحد، حيت فيه شت فيديوهات هادي كاينه فيها جوج، كاين القصيرة والطويله. وغنشوف الوحش المتوحش. هاي الثانية holy shit، ها هي صغيرة sticker تاع DJI. Holy shit، نشعلوها. هذا هو ال protège، ندخلو ليها ماشي يدخل هادشي normalement ما ديروش عليه دربنا عندو كاع. بسم الله. غنديرو دابا التاريخ 24 ابريل 2026. واش عشران صباح الخير. اليوم يلاه فقنا مع ديك 8 وغنمشي دابا نجيب موتور نضربوه بجريه. والله الا صباح زين هذا، في واحد الجو. شوف نمشيو مجهده، نمشي نضربوها بالجريه. المهم جريه عالمية. سيو هاد الكاميرا كيفاش دايرة في البحر، في الماء. المهم غنجربوها نشوفوها واش واعرة ولا لا. ديما عندي انا الجوياس. كاميرا زوينة. بديت بالجرا هو الاول. علاش؟ باش طيحه في الفخ. كنقز وكندور وكنشوف واش stabilisation واش مزيان ولا لا. كتحس بها بالصورة ما كتحركش بحال هادشي. كاين بالاحتراف واش هذا stabilisation حقيقي زعما. ضربوها بجريه مهدي. سير على الله. هاي هاي ها ديال هذاك 1 كيلومتر. شوف 2 كيلومتر، 4000 كيلومتر، 4000 كيلومتر. يلا كيضرب واحد 2 متر تيقول لك 3 كيلومتر، 5 كيلومتر، 20 كيلومتر. نديرو sport. اش من sport؟ ها؟ اش من sport؟ من سبوره؟ خصنا ها؟ خصنا نتحرك ديما. ها؟ يوميا. دابا حنا كتجري مرة في السيمانة. هي مرة في السيمانة، ولكن ما كافية. خاصك تجري ديما. ما كتحسش بالفرق. ماشي بحال جريتي يوميا ولا جريتي هذا. كاين واحد الماراثون نيت في نهار 25. شحال فيه؟ semi-marathon فيه 10 كيلومتر وفيه اش كاع سميتو 21 ال semi 10 كيلومتر. ما عمرك جريتي انا مهدي؟ ها؟ جريتها راه عادية. جريت انا واحد المرة لهيه، اما في ماراثون ما عمرني جريت في واحد الماراثون لكن ما كملت. كنت ديك الساعات صغير. كلشي عاد préparé ليه، كلشي عاد préparation صافي. كتلقى بنادم راه عنده 70 80 عام كيجري. والله الا بعض المرات كتفرج فيديوهات وكتلقى صاحبي بنادم شارف وكبير في العمر وكتلقاه كيجري وكيجري ماراثون. الجري الا ولفتي راه ماشي عيد، surtout الا كنتي غادي بواحد ال vitesse، فهمتي؟ كنتي غادي بال vitesse ديالك على قد الحال وغادي شاد ال rythme ديالك ما غاديش تعيا. حنا غادي نعياو دابا حنا وراه تنجريو 3 كيلومتر 4 كيلومتر تتعيا. ما زعما قلت لك بنادم اللي sportif وهذا راه ما تحسش يجري ديما. هذا ما كان هذا كنشرب يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. سالينا بجريه غنمشيو ان شاء الله نضربوها بشي عوم. ترى جينا من هنايا حيره 5 5 قربنا نيت البلاصة فين حاطين الموتور. بلا ميكروفون بلا خيوط بلا والو. شوفوا واش الصوت ديالي مزيان ولا لا. الدراجة الهوائية والدراجه النارية. ال vlog ما توزع. عرفتي علاش؟ قال لك خاصك الا لا قال لك خاصك الا باغي دير فيديو ولا شي حاجة خاصك قال لك ما تدويش تقول ها حنا مشينا ها حنا جينا لا حنا اش درنا. قال لك خاص يكون عندك storytelling. فهمت؟ دابا خاص يكون داوي على شي موضوع واش فهمتيني؟ دابا بحال هذا الفيديو هذا دايرونا على حساب باغي نسيي كاميرا فهمتيني؟ باغي نشوف كاميرا واش اول مرة تسير؟ اول مرة يلاه شريتها كومونديتها ديك النهار جاتني البارح فاش جاتني. قال لي حيت تبقى تقول هكا حنا مشينا حنا جينا. تجي مملة. تجي مملة، خاصك تدوي على شي قصة ولا دابا فهمتيني عندي histoire مع البحر ولا شي histoire مع شي حاجة، ولا باغي دير شي review لشي حاجة، ولا باغي عاوتاني دوي. المهم يكون عندك شي موضوع ديال ذاك الفيديو يكون غادي، ولا شي تحدي، ما تكونش غادي غير هكاك. واش فهمتي؟ حيت داكشي كاملو كونسوموه بنادم بزاف. يكون عندك الفكرة علاش غادي تهضر. oui، يكون عندك فكرة، ودوك الافكار خاصهم كيفاش تنتج الافكار. عطا الله. عطا الله. تبقى تقلب. surtout تبدا تجيب تربط ما بين الماضي والحاضر. تبدا تربط ما بين الماضي والحاضر، شي لعيبة طرات لك كذا وكي كطرا لك دابا، فهمتي؟ كتعاود عليها. فين مشيت؟ عامر لهيات، يلاه نمشيو ليه. دابا بحال عنده هذا. بحال دابا البحر. مرة اخرى. غنديرو كما قلت لك. غادي دير غادي تجي مثلا غادي نمشيو حنايا غنطلعوا الجريه. بحال دابا قبيلة كنا كنهضروا على ال sport، تقدر تهضر على ال sport فاش كنتي صغير، فاش هذا ودابا و l'histoire. ولا البحر مثلا تعاود على فاش كنتي صغير نيت شنو كيطرا ليك وسميتو هذا، وكيفاش كتعيش الحاجة وكيفاش هذا الحاضر. هذا كيبان ليا غير بحال هكا، علاش كلشي دابا حيت داك تاع اش كاع سميتو مشينا جينا فعلنا درنا طاع داكشي ما شغلوش فيك، هو شغلو في الا كنتي تحكي شي قصة كتحكي شي حاجة يلاه نمشيو ليه، ولا عندك شي موضوع كدوي على شي حاجة انت عارفها وباغي تبارطاجيها معاهم هما ما عارفينهاش، ولا شي تجربه ديالك، ولا شي تجربه ما كيعيشهاش اي واحد. الريحة هنايا قال لك حيت تيبانوا ليا كاع دوك اللي كيديروا فيديوهات دابا في هذا ما كتكونش عندهم قصة، ولا كاين vlog راه بصح عندك غير جوج vlog راه كتكون عندك حتى قصة صاحبي. خطره شنو كيدير هكاك دابا جوج vlog expérience من الاول. اي كيبقى صايبه كيكا كيكا. المهم عنده موضوع ديال ذاك الفيديو كيفاش نصاوبوا كيكا. بحال مشى قال لهم الخروف غنمشيو لعند الخروف عند زعما السوق ديال الخرفان وغنقلبوهم ونشوفوهم، ومن بعد غنديروا واحد هو باقي مربوط عرفتي بهذا، مربوط بالماضي، مربوط بالثامنه بالقرايه. قال لهم غنحسبوا داك الشيء بشحال مقيوم علينا وهكا، شحال زعما بغا يتقام كل كيلو ديال اللحم. عملنا ليها ولكن عامر بالخضر. دابا هنا نشوفوا واش فيه الرملة ولا لا. Morning comes too early, hands already warm, working for a better day, trying to keep me warm. Boss man count his tally, we just count our turn. Fair don't come easy, I had to stand and fight for mine. Oh Lord, hear me now. Working. واش تستاهل فلوسك؟ الا كنتي باغي غير تصور شي حاجة اللي خفيفة ننصحك بالتليفون ديالك كافي، ولكن الا كنتي باغي شي حاجة اللي تاع المغامرة وتعيش بها تجربه ما تفكرش بزاف وشري هاد الكاميرا اللي واعرة وشوف هادشي اللي كتشوف عيني. هاد الاكشن 5 Pro هي الرفيق ديالك اللي غيرافقك ديما. الحاجة الوحيدة اللي عجبتني فيها بزاف هي الباتريه، فيها ثلاثة ديال les batteries وكيديو كل وحده كدير 4 السوايع. نسى شي حاجة سميتها ال charge. But I just see the same. خميس الشارع صافي، يلا سير على الله، الله يعاونك. اصلي نبقى نخرج ديما بحال هكا وندوي. هنا فين كاين كاع الكاميرات الصغار الظلام، شوفوا وجهي، شوفوا التفاصيل، شوفوا senseur جديد قالوا باللي كيشرب كاع الضوء. وصراحة هادشي اللي كنشوف دابا في ال screen كيمارك. وكنصحكم انكم ديما تصوروا داكشي اللي كتعيشوا فيه، واخا ما تبي تبارطاجي معنا. المهم بنادم يصور الرحلة ديالو، يصور اش كيدير باش يعرف واش غادي في الصراط المستقيم ولا لا، حيت ديما حنايا انسان دغيا كينسى، دغيا كيفوت الحياه، والحياة هي راه زوينة ديال بصح، البنادم خاصو يعرف كيفاش يستمتع بها. وكنصحكم تفرجوا في داك ال track ديال Life Is Good ديال دريك او فيوتشر. يا سلام، غيوريكم كيفاش داك ال track بحال الحياة ديالي كيف داير انايا، نقص من حاجة لحاجه.